السلام عليكم حبايبي الكرام، شلونكم؟ ان شاء الله بخير وسلامة. سويت هذا خبزة وعليه هذولا فلفل برتقالي واصفر، هذول نوع صغار، قطعتها وخليتها هيك على الخبزة. هذا إليا، وبألف صحة وعافية إليا. هذا بيتزا أبو cheese، يعني شوفوا جواها صاير كله مغطي، هذا كله سويت الآدم. صحة وعافية عليها وعلينا. وهذا هنا خبزة سويت، غطيته حتى شوية يصير، من نغطيه يصير هشة طيبة. شوفوا شلون حلوة، تخبل ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله شلون مورم، عجينة كلش حلوة، هشة وطيبة كلش. من أسوي مجربته دايما أسوي. هنا العجينة شلون صايرة ما شاء الله تبارك الله. شوفوا هذا العجينة يصير هشة. ليش؟ السر العجينة هو نخلي قاشقتين ثلاثة روبة، شوفوا يبقى عجينة هشة ولينة وطيبة. وأني أخلي بالثلاجة هالمرة واحد واحد، أخلي بال oven وآكل شلونه تخبل، عبالي جديد مسويته. يالف صحة وعافية عليكم وعلينا، جزاكم الله كل الخير أينما كنتم.